طيب ازاي تحول من ده لده؟ ده اللي هنشوفه بعد الانترو، بس خلوا بالكم انا هحرق، فلو مشفتش الفيلمين شوفهم وتعالى. ازاي روبوت سفاحة بذكاء خارق وقوة بدنية هايلة تتحول من كده لسمارت هوم بكامل إرادتها الحرة؟ وهل للروبوتات إرادة حرة أصلا ولا لأ؟ ده اللي هنشوفه في الفيلم الأول. كان في مهندسة بنت خرجت عاشت عندها بعد ما أختها وجوزها ماتوا في حادثة عربية، وساعتها كانت عملت الروبوت اللي هي كان المفروض ساعتها توي اللي هي ميجان، أو يعني كانت عاملاها لعبة، وجت بنت أختها وحبتها وبتاع، وبدأ يحصل ما بينهم البوند واحدة واحدة. اللعبة دي المفروض إن هي جواها زي اي اي ده الكودينج بتاعه ما كانش مظبوط، فهو شايف هو عامل بوند مع البنت، فانا مين جول بتاعي احميها، اقتل اعمل اي حاجه بس انا احمي البنت دي. تمام، فواحده واحده كده مع الوقت الروبوت بدا يسجل تصرفات غريبه، وهوبا انا هتلاقي حد في. فيلم رعب حلو جدا، فيلم يخوف، فيلم يقلقك، في حاجات رعب واضحة، يعني في بادي هورر، في حتة جور، في كذا كاتيجوري عامل لها تشيك، في جامب سكيرز. تمام، والفيلم خلص على نهاية مأساوية والدنيا جميلة، ولمح لك فيه تيز كده ان في جزء تاني. طيب بعد كام سنة يلا بينا على الجزء التاني، يلا بينا. طيب احنا الجزء الاول عارفين ان ميجان سام هاو عايشة، او من الحتة اللي هي تيز في اخر الفيلم ان هي عايشة. تمام. طيب هي لقت كل سنين مستخبيه، خلاص قاعده مستخبيه وبتتعلم، وعرفت ان هي غلطانه وانا غلطانه وانا ندمانه وانا كنت وحشه وكده. الفيلم بدا ان احنا نقدم روبوت تاني اسمه ايميليا. ايه ايميليا دي برضه روبوت سفاح طخ طخ طخ، بس الفرق ان هي ما كانتش شغاله او كانت شغاله مع الحكومه الامريكيه. هوبا وينت روج وبقت ماشيه على مزاجها، والموضوع ده انتهى وخلاص، واحنا دلوقتي المفروض ان ايميليا دي روبوت تاني بنفس الكود الاوريجينال بتاع ميجان ومش على مزاجه. انا هحرق تمام. حاجتين بقى دلوقتي، احنا في اخر فيلم عرفنا ان ميجان او سوري ان ايميليا دي كانت حد بيتحكم فيها. طب انت يا ابن الناس ايه اللي خلاك تبني روبوت كامل بسنتينت اي اي وانت في الاخر بتعملها انها درون؟ طب ليه ما عملتش درون من الاول؟ مش فاهم. يعني انا عارف انت ما عملتش درون من الاول عشان في الاخر تعمل لي فايت وعشان اخر 10 دقايق بس. اقنعني اكتر من كده، يعني كنت حسسني ان ليها لازمه ان انت تعملها سنتينت، لكن انت دلوقتي رحت عملت اي اي سفاح على الفاضي، وانت عارف ان هو سفاح، يعني انت عارف ان الكود ده في الاخر هيجي يحاول يقتل كل الناس، بس عملت كده ليه؟ نكله بقى، وده قرار سيء جدا، يعني انا حاسسها استسهال مبالغ فيه في الكتابة. القرار التاني وده برضه مش فاهمه بس عجبني جدا، التونال شيفت بتاع الفيلمين. انت الفيلم التاني برضه لاين كوميدي، الفيلم التاني كوميدي ويضحك. ايه بقى السويتش؟ يعني نفس الابطال نفس كل حاجة، اعتقد نفس المخرج والكاتب. ايه اللي جه يعني انت خلاص انت الفيلم ده نجح وممكن تبني عليه اي بي، ودلوقتي كله بيطمح انه يبقى عنده اي بي ناجح. تمام، ايه اللي جه في دماغك ان انت تحول من الفيلم الرعب اللي قاعد عمال تشيك بوكس رعب لفيلم كوميدي؟ انا مش فاهم، بس بالنسبه لي انا نجحت. انا ضحكت بصراحه. مشهد الدانس وفي الاخر ما تقول لك اوبس لا جامده قوي يعني. بس قرار جريء جدا، قرار غريب جدا، هو رغم ان هو جريء، وان كل اللي في الفيلم قشطه اون بورد ويكملوا وبتاع. وبرضه كان في حاجه جامده في الفيلم ده، ان اللي هو الاتنين المساعدين بتوعها خدوا دور اكبر، ويعني طلع منهم شويه كوميدي حلوه. طب ونروح بقى للحاجه التالتة اللي اتقدمت معانا، ودي انا فاهمها، بس برضه زي الحاجه الاولى هي متقدمه بشكل غبي جدا. دلوقتي اي شخصيه ميستري احنا بنطردها، تمام، واي شخصيه طالعه معانا جديده وقد ايه طيبه وقد ايه حبوبه وقد ايه ملاك ماشيه على الارض، غالبا بيطلع واحد في الاخر. 99% فرصة، 99% في أي بلوت تويست بيطلعوا أول واحد في الآخر. فبالتالي دي مش بلوت تويست، دي كلاشيه. تمام، فأنت دلوقتي عملت كلاشيه، وكلاشيه ساذج وواضح ومعروف للدنيا كلها. أنت دلوقتي عامل بلوت لاين مفيش أي منطق إنه يبقى موجود، بس اللي هو يلا، وعشان في الآخر برضه هوب أعمل لها ريسيت وتبقى ميجن طب إيه، وحتة الريسيت دي إحنا عملناها بس لثانية كده عشان هي تقوم معانا، لكن غير كده رموها في الزبالة. طب والبوندنج ومش البوندنج، انت اصلا ميجان اللي خلاها ما تكونش جوجو اكتر من كده في الجزء الاول ان هي عامله بوندنج مع البيت، فدي طب ما احنا عملنا نفس البوندنج. لا بقى صباح الفل، بيرجنج سوري. لا يا عم صباح الفل بقى، احنا عايزين نقتل، او يعني عايزين نكمل. ف it doesn't make any sense. انا مش فاهم 90% من القرارات، بس لو هنروح للمتعه انا مسكها ببساطه.
الفيلم ممتع، في حتة سباي ثريلر كده جامدة، الكوميديا في منها كتير جاب معايا. في اوفر اول انا مش فاهم ايه اللي حصل ده بصراحة، بس كفيلم ممتع، فيلم ممتع وبس كده. شفت الفيلمين دول كنت عايز اكمل معاكم عليهم، فيا جيت لايك شير سبسكرايب، والسلام عليكم.